والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. اليوم غادي نمشيو عند واحد المكان اللي كان في عهد الاستعمار، هي المسميه الطازوضه. ماشي مغامرة باش نجيو المكان اللي كان مستعمر لدى اسبانيا، اللي هي المسمية طازوضة. ما يقوش لي مدينة الكنوز. لأن باش نوصلو الجديد دائما خصها المغامرة. كيف كتلاحظوا الإخوان، هنا كانت الاستعمار الإسبانية، الله you
الله يا ربي. هاي الدخلة تاع القلعة، الحراسة، الحراسة فين كانوا؟ كانت الحراسة فوق القلعة. الله الله، هذه القلعة كيف كتشوفوا هنا اليوم الجو نتاع الشتاء نتاع الغمام. هذه قلعة كانت بناية قديمة في العهد الاستعمار الإسبانية، بقات إلى الآن. هذه الحفار الصغار كتكون فيها الحراسة إلا كاين شي رصاص ولا كذا، كيفاش ما يبقاو يضربوا فيه العدو، لأن الدمرات ها هي كيف كتشوفوا. الحمد لله الإخوان، اليوم جينا باش نديروا هذا الروبورتاج باش نوصلوا دائما الجديد للإخوان ديالنا، المتبعين ديالنا اللي كيتبعونا لخارج الوطن أو داخل الوطن. واحد الروبورتاج في واحد الموضع اللي سميتو تازوضة. تازوضة غنية على التعريف اللي كيعرفها الصغير والكبير، اللي خلتها تشدتها عاد الاستعمار الإسبانية أو ما قبل الإسبانية. كانت الحراسة كدير منا الحراسة عبر البحر أو عبر إقليم الناظور كيف كتشوفوا. دابا ملي مشاو لإسبانيا بدات كتدمر شوية بشوية. هاكا نسي سقلي نهار نزواد تازوضة، يمكن تقول لي غير شي حاجه المعلومات خذ زوضه. معروفه اخويا عظيم، معروفه. واه ماشي قاش نش، يمكن اش قاش كتاز، يمكن شي تسريش كامل. ها اش غادي تسريش زوضه معروفه، قلعه زوضه معروفه هذه جوجل. اي واحد هذه خاص معلومات يعني، والله الا سوق يترا حيوان هذا مزقان ما بورتغال ما ولا فماذا اخويا اش قاش كسر الاسباني كسر. واه قصبه تازوضه معروفه هذه التاريخ يعني على الصعيد العالمي تدي جوجل تازوضة غاش تشوف من تاعنا ويا ويتي اسان ويتي بنان شو غادي استقرار ما ميتين. يا عمر ما تدوش؟ لا اول مره، والله اول مره تصدنيت. شد الدقات غادي الدروج نفس ما تبغي كوا الدقه خشنا اقوى مدينه الناظور قام جد نكسي الساخ الزوضاء يجن منظر رائع كيف كتشوفوا. اليوم الجو راه كتعرف كي داير الجو الحمد لله. انا عاوز شويه غاز زيت السه قمشت ورم المنطقه متزوضه
جنون المنطقة عجيبة جدا الحمد لله. أول مرة نشط كرة غاز دانيتي، أول مرة زار اختف. يدور هذا الحمد لله. مدينة الناظور، مدينة زغنغان، هي تتوغى يجن القلعة العسكرية، كانت كتحارس المنطقة تاع بني شكر.